تبارك الله سليعه مخلطه، فيها l'industriel، فيها البلاكات، فيها السشوارات، فيها الكوزينه، فيها الرقيق، فيها الشارجورات، كاع داكشي اللي قلبتي عليه كاين تبارك الله في هاد السلعة هادي. الاخوان السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما قريتوا في العنوان وصلوني كوليات من ايطاليا، وهذا الشيء اللي كاين فيهم الاخوان. هذه هي السلعة اللي غنتعرفوا عليها اليوم مجموعين. كيف ما كتشوفوا تبارك الله السلعة مخلطه، فيها كلشي، كاع داكشي اللي قلبتي عليه كاين في هذه السلعة هذه. بقاو مع الفيديو باش نتعرفوا كامل شنو كاين في هذه السلعة هذه، وما تمشيو فين، ونبداو على بركة الله الاخوان. كيف ما قلت لكم الاخوان، هذه السلعة اللي وصلتني من ايطاليا، فيها هاد اللعيبات هادو. نوريكم هاد الجهة هذه هي الاولى، وعاد ندوزو لهنايا الاخوان. عندنا كيف ما كتشوفوا هاد اللعيبة هذه، ها هي راه عامرة بال matériel. كاينين هنا طورنوفيسات على الانواع، هانتوما الاخوان. كاين بحال هاد المبرد هذا، طورنوفيسات هما مخلطين. هذا راه يمكن هذا راه service ديال الطورنوفيسات في جميع الانواع. وكاين هاد اللعيبة هادي الاخوان بحال ال baladeuse، هادي راه كتشارجا، يمكن كتشارجا ب 12 فولت. عندنا هادي الاخوان ها شنو فيها. كاين هاد اللعيبات هادو بحال سميتو كيتجبدوا هادو السلوكه وكيتجبدوهم، راه كاين منهم بزاف. وكاينين هاد الميشات هادو الاخوان، هنايا راه كاين شي 30 حبه ولا اكثر، هادو ما عرفتش شحال من حبه. جميع الانواع ديال الميشات الاخوان، كاين ديال الحديد، كاين ديال الخشب، كاين ديال الحيوط. المهم راه مخلطين هنايا هاد الميشات وبالارقام، يعني من الصغير للكبير. هادشي اللي كاين هنايا ومازال كاين تبارك الله. كيف ما كتشوفوا الاخوان، عندنا ها الحصيلة الواعره اللي هي هادي، هاد الكراطه هادي. هانتوما الاخوان نوريكم شنو كاين هنايا. كاينه هاد المطرقة هادي اللي بلانديه، كاين هاد ال pince هذا الاخوان، ها هو راه بيطه من les marques الواعرين. عندنا هاد الكريفه هادي الاخوان، الكريفه اللي ناضيه، هذاك la monette خلاص هذا مبروك. كاين هاد اللعيبة هادي اللي كيتقبوا فيها الجلد، وكاينه هاد ال pince à rivet. وهنايا شو على القاط كي دايرة الاخوان، القاط و pince كتشد من هنايا بحال هكا pince، ومن هنايا كتقطع منه هذاك القاط. شو هذا اول مرة غنشوف هاد الديكور بحال هكا. وخلاص هنايا مازال كاينين السوارتات كيف ما كتشوفوا، هادو هما الانواع ديال السوارت، راه العادات من الصغير للكبير، راه كاع الانواع ديال السوارت كاينين هنايا. كاين هاد المناشير هذا، مناشر صغار بحال هكا، ها هما بسميتو ديالهم، ها هو ديالو، ها المنشار ديالو راه كيركبلو هنايا، هذا من بعد وركبو. وكاين المبيضات، المهم كاين توشيات، كاين هاد اللعيبات هادو باش كيحكو كيديروهم في الشنيور وكيبداو يحكو بيهم. وكاين هنايا بانسات، هانتوما هاد البانسات هادو بانسات. هادشي اللي كاين هنايا تقريبا نجمع لكم هادي، ومازال كاين ما يتشاف باش ما نديروش، باش ما نجيبوش الفيديو طويل بزاف. نحاول نوريكم داكشي كامل غير من الفوق. عندنا كيف ما كتشوفوا الاخوان هاد الميزان ديال الماء، هذا ميزان اللي واعر. هادي الاخوان essuie-glace كيغسلوا بها الزاج. كاين هذا الاخوان مترو، هذا باش كيعبروا راه فيه 50 متر. هانتوما شو الديكور ديالو كي داير. السلعة راه مازال يلاه جات، والله الا وصلت البارح مازال مجموعة. وعندنا هاد اللعيبة هادي الاخوان نتعرفوا على شنو فيها. هانتوما الاخوان هادو ديال السيليكون، ها هما جوج ديال الحبات، شي حاجة اللي ناضيه. هادو اول مرة غنشوف هاد الديكور بحال هذا هنايا، شي حاجة اللي واعرة الاخوان. ها هما جوج ديال الحبات باش كتيري السيليكون، هادو راه جوج. وكاينه هاد aspirateur ديال الطوموبيل، ها هي la marque ديالها الاخوان، بال chargeur ديالها مازال مجموعة ناضيه، بالكلاس ديالها كلشي. كاينه كذلك هادي aspirateur حتى هي ديال الطوموبيل بال chargeur ديالها بكلشي الاخوان. السلعة راه كي جات مجموعة خليتها مجموعة، هانتوما راه حتى الشيتات ديالها كاع داك les accessoires اللي معاها راه كاينين. عندنا كيف ما كتشوفوا هاد جوج كاسكات الاخوان. كاين هاد ال casque هذا، casque اللي واعر ديال الموتور، شي حاجة ناضيه. هذا الاخوان ما عندوش الزجاجة ديالو تهرسات، هذا راه تهرسات الزجاجة ديالو، حيدتها له تهرسات في la charge. وكاين هاد ال casque هذا الاخوان حتى هو اللي واعر، شي حاجة ناضيه، هذا بالزجاجه ديالو كلشي. ها هي راه الزجاجة كتطلع وتهبط، نقي من الداخل مازال نقي. وشنو مازال اخر الاخوان؟ شو على دينامو كيفاش داير الحكاكه. هذه حكاكه الاخوان كيف ما كتشوفوا، هي راه مركبين لها هنايا الحجرة، وها هو بال prise ديالها كلشي. عندنا هاد ال chalumeau هذا الاخوان اللي كتركب له ديك البيطه اللي كتباع عند ال droguerie، راه كتباع البوطه ديالو، الغاز ديالو كيتباع. هذا chalumeau. وكاين الاخوان هذا ال rallonge هذا اللي واعر، شوف ال rallonge كي داير. هانتوما البريزات راه مازال prise ديال الطاليان الاخوان كيف ما كتشوفوا، prise فيه 3 ديال السنان. هذا غالبا غتكون فيه، ها هي الاخوان 20 متر، 20 متر اللي كاينه في هاد الخيط هذا. وعندنا هاد l'étau هذا اللي مازال جديد ونقي، ها هو l'étau الاخوان كيف ما كتشوفوا، شي حاجة اللي واعرة. ها هو راه خدام ناضي، راه كيخرج وكيدخل، مازال جديد حتى هذا الاخوان، l'étau واعر. هنا كتفيكسيه في شي طبله بهاد اللعيبة هادي، ومن هنايا باش كتبقى تشد وتخدم وثقيل. كاينه هاد الكريريصه هادي، كروسه اللي واعرة، هادي راه كتجمع الاخوان، كدير هكا كتولي غير صغيرة. هادي الا بغيتي بالنسبة للناس اللي كيديو التقضيه ولا البوطه ولا شي حاجة بحال هكا، خدامه لهم. ها هي راه بلاستيك ديالها باش تشد، وهادي راه كتهبط خلاص لتحت، ما بغيتش نحلها خليتها هكا مجموعة. وعندنا الاخوان هاد البومبا هادي، بومبا اللي ناضيه، بومبا ديال الماء هادي يمكن، هانتوما راه مازال مجموعة ما بغيتش نحلها. ها هي la marque ديالها، ها الديكور ديالها كيفاش داير، شي حاجة اللي واعرة. من هنا يمكن كتيري الماء. وكاينه هذه حتى هي يمكن بومبا ولا شوية، ها هي راه كلشي ديالها الاخوان هكا جات. هذه ما عرفتش ديالها اش كتكون. وهاد الديكور ديالها الاخوان ها هو، ها المعلومات ديالها، ما عرفتش هاد المعلومات المهم اللي كيفهم فيهم. ها هي ها la marque ديالها، جميع المعلومات كاينين هنايا، ومن هنايا كتيري الماء يمكن. وكاينه هاد اللعبة هادي حتى هي، هادي يمكن معاها جات، هادي واش ديالها ولا ديال شي حاجة وحده اخرى. هادي بحال سميتو، بحال هذيك اللي كتيري الريح ولا الماء ولا ما عرفتش. وعندنا الاخوان هاد la moule هادي، la moule صغيرة Black Decker، شي حاجة اللي واعرة. واحسن بياسه كاينه هنا هي هادي، ها هي هادي الاخوان واقيلا ديال صحاب الزليج ولا ديال البناية ولا ديال، والله ما عرفت هادي من كتصلح. راه عندها هاد اللعيبة كتحل بحال هكا، وعندها من هنايا الريكلاجات باش كتزيد لها وتنقص لها، ما عرفتش الطريقة كيفاش كدير. المهم ها هي كتزاد وتنقص على حساب القطع اللي باغي تقطع. هادي الاخوان راه خدامه ناضيه، انا نولي نسيي لكم. يا بسم الله. وهادي باش مزيانه الاخوان راه فيها هنايا السرعة باش كتحكم في السرعة ديالها. هانتوما عرفتي باش كديرها في الستة راه كتولي مجهده بزاف. هادي راه كتحكم لها في السرعة ديال القطيع. هانتوما كيف ما كتشوفوا من هنا عندها 1 2 3 4 5، فيها حتى 6 د الفيتاسات. هادي بياسه اللي واعرة الاخوان كيف ما كتشوفوا. هادي غالبا يمكن كيخدموا بها الزلايجيه ولا كيقطعوا بها، والله اعلم. هادشي اللي كاين هنايا الاخوان في الدوزان. دابا ندوزو نعرفوكم على الجهة الاخرى اللي فيها ما يدار حتى هي، وفيها البياس غير واعر. باش غنبدا لكم، نبداو على بركة الله من هنايا الاخوان. كيف ما كتشوفوا عندنا هاد البياسه هادي الاخوان، هادي اللي كيصاوبوا بها الورقة وكيصاوبوا بها، المهم راه ديك les crêpes يمكن ولا ما عرفتش. هادي راه خدامه ناضيه، بياسه اللي مازال جديدة. عندنا كيف ما كتشوفوا الاخوان احسن بياسه اللي هي هادي. هادي راه Bosch la marque ديالها، شي حاجة اللي واعرة. الكاس ديالها ديال الدجاج، الموتور فيها blindé ثقيل. هانتوما الاخوان غنوريكم، ها هو هكا كيتحيد الكاس. شو الديكور ديالها في هاد اللعيبة هادي اللي خطيرة، يعني ما يمكنش ماشي من دوك اللي دغيا كيتفورا لهم هاد الراس وخلاص. الموتور ديالها موتور راه blindé، شي حاجة اللي ناضيه. بوش راه معروفة فيها الفيتاسات هادي الاخوان، كتخدمها وتبقى تزيد لها بشوية بشوية على حسب ال vitesse اللي بغيتي دير نتايا. راه خدامه ناضيه حتى هادي. الطريقة ديال التركاب ديالها راه ساهله، كتحطها وتزيرها لهنا هكا راها راكبه هي. وعندنا الاخوان هاد السويعات هادو، الساعات اللي زويونين كيتعلقوا بحال هكا. كاينه هاد الساعة هادي، وكاينه هاد الساعة هادي، شو الديكور ديالها كي داير، شي حاجة واعرة زويونه. وكاينه هاد السويعه هادي الاخوان، شي حاجة اللي ناضيه حتى هادي، Roxland. ومازال كاين هنا سويعات صغار، كاينين بحال هادو اللي كيتحطوا فوق البيرويات ولا كيتحطوا في ال coiffeuse. وشنو مازال اخر هنايا، كاينه حتى هادي ساعة صغيرة، هانتوما الديكور ديالها واعر. وكاينه هاد الساعة هادي حتى هي، هادو يمكن ساعات ديال السرسار، هادو راه فيهم السرسار الاخوان كيف ما كتشوفوا، ساعات ديال السرسار هادو اللي كاينين هنايا. وعندنا هنايا شنو هنا؟ هادي calculatrice Canon الاخوان، راه يمكن ها هي راه شاعله خدامه ناضيه الاخوان كيف ما كتشوفوا، calculatrice يعني علمية هادي الاخوان. وكاينين هاد جوج بيدارات ديال البيكالا، بيدارات اللي مزيانين d'origine، شي حاجة ناضيه. وعندنا هاد اللعيبة هادي الاخوان، ما عرفتش واش طاوه ولا هادي، راه عندها رجلين لتحت ديال البلاستيك، يعني ما يمكنلكش تحطها فوق البوطه. هادي غالبا واش كيديروا فيها شي حاجة ولا ما عرفتش، ولا ما عرفتش الديكور ديالها كيفاش. ردوا هادشي بلاصتو. كاين الاخوان كيف ما كتشوفوا هاد ال un deux trois هادي راه وقيتها دابا، ها هي راه مازال مسدودة مسكوتشيه الاخوان كيف ما كتشوفوا، مازال جديدة، فيها الموس ديالها، فيها كلشي. وعندنا هنايا واحد ال pack ديال المواس والجناوه، غنشوفوا كيفاش دايرة الاخوان. السلعة راه مازال كيف ما جات الاخوان مجموعة، والله ما قلبت انا ما عرفتش شنو كاين فيها، راه عاد كنكتشفها معاكم. هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا كاين هاد ال service هذا راه service واحد فيه هاد الجنويه الكبيرة هادي، وفيه هاد المميز هذا، هادو مميزات اغلبية كيصلحوا للصليح. وكاين هذا عاوتاني واعر، وهادو راه ثقالين هند هادو الاخوان. وكاينين هاد اللعيبة بحال المنشار، وكاين هذا عاوتاني ها هو كيقطعوا به يمكن هذا الكيكات والحلوات. وكاين هذا ها هو هذا منشار، هذا فيه واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، service فيه ستة ديال البياسات. وكاين هاد ال service هذا عاوتاني فيه ثلاثة ديال البياسات. هانتوما شوفوا الديكور ديالو هذا كيفاش داير، شي حاجة اللي ناضيه. خليهم هنايا. عندنا الاخوان هاد المقيله هادي اللي بلانديه، ولكن تعوجات لنا في ال sac فاش كانت جاية في transport، تعوجات شي شوية، ماشي مشكل، خصها تدريسها، غير هي راه مقلة بلانديه ناضيه. كاينه كذلك هاد المقيله هادي الاخوان حتى هي تعوجات. عندنا هذه الاخوان يمكن كاميرا، هذه كاميرا ديال المراقبة صغيرة كتحط يمكن في وسط الدار ولا في شي بليصه ولا في شي محل. هادو خلاص télécommande. عندنا هذا الميزان هذا الاخوان ديال الكوزينة، ها هو مازال جديد في الكارطونه ديالو. خلاص كاينين هاد الليغات هادو. وكاينه واحد البياسه اللي واعرة الاخوان، ها هي نسبريسو مازال جديدة كيف ما كتشوفوا. هذه الاخوان هذه ماكينة ديال القهوة، يمكن كتخدم ب les capsules ولا ما عرفتش. ها نتوما ها الطريقة ديالها كيفاش، ها الراس ديالها واقيلا هادي كتخدم ب les capsules، كدير لها بحال هكا وكتسورتها هنا، عندها الساروت من هنا كديماري. ها هي بالكاس ديال هاد الماء بكلشي مازال جديدة الاخوان كيف ما كتشوفوا. كاين تبارك الله الخير في هاد السلعة هادي، موجود الخير، كاين ما يتشاف. عندنا كاينين هاد الموازن هادو الاخوان، كاين منهم العدد، ها واحد غنسقيهم هنايا، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، هادو خمسة هنايا ديال الموازن، وكلهم les marques ديالهم غير بوش روانطا، les marques الواعرين. خلاص كاينين شي chargeur ات بحال هكا. عندنا هذا plaque اللي واعرة الاخوان كيف ما كتشوفوا، مازال مجموع ناضي. كاين هاد الكويس هذا ديال ال inox واعر تبارك الله، السلعة مخلطه، فيها l'industriel، فيها البلاكات، فيها السشوارات، فيها الكوزينة، فيها الرقيق، فيها ال chargeur ات، كاع داكشي اللي قلبتي عليه كاين تبارك الله في هاد السلعة هادي. شو هذا ال service ديال المعالق واعر ديال ال inox، ما عرفتش شحال كاينه من حبه هنايا، غتكون تقريبا شي 10 د الحبات ولا. وكاينين هاد البياسات هادو، كاين هاد البياسه هادي الاخوان ديال الماساج، ها هي مكتوبة هنايا ماساج، ها هي من هنايا كتحكم لها في السرعة ديالها وداكشي، كتركب يمكن في اليد بحال هكا، كيخدموا بها الماساج. وعندنا هاد اللعيبة هادي بحال البانيني، هادي ديال الحلوة. شنو مازال اخر؟ كاينين واحد البياسات اللي غرابين شي شوية وزويونين، انا نوريهم لكم الاخوان. هاد البياسه هادي الاخوان هادي ديال الاكسجين، ما عرفتش الطريقة كيفاش كتحل. ها هي الاخوان كيف ما كتشوفوا، هادي appareil ديال الاكسجين الاخوان، بالنسبة للناس اللي كيديروا الاكسجين وداك الشيء. ها ملي كتشعل، ها ال prise ديالها راه خاصها غير tuyau ديالها، راه كيتباع في pharmacien tuyau ديال الاكسجين. هادي البياسه الاولى ها هي سديناها. وكاينه ال pièce الثانية الاخوان، ها هي حتى هذه ديال الاكسجين بال prise ديالها، هذه بالتنفس ديالها بكلشي. هادو جوج بياسات ديال الاكسجين. كاينه هاد اللعيبة هادي الاخوان، هادي يمكن ديال الفلوس، هادي راه كنا دوزنا وحده بحالها في واحد الفيديو. هادو هما اللي كيعرفوا واش الفلوس مزوره ولا لا. يمكن خلاص. كاينين هاد القريعات هادو كيف ما كتشوفوا، جوج قريعات دير فيهم الماء، دير فيهم اللي بغيتي الاخوان كيف ما كتشوفوا واعرين. عندنا هنايا هاد l'appareil هادي ما عرفتش ديالاش الاخوان صراحة، والله ما عرفت، مازال مجموعة. سبحان الله كاين شي pièce غريب ما تعرفش شنو هو. هانتوما عندها هاد ال fiche هذا، وعندها هنايا بحال الليزر. المهم اللي عرف هاد ال pièce يقول لنا ديالاش الاخوان. كاين هاد اللعيبة هادي، هذا ديال ال gonfleur. كاين هاد الشبيكه هادي ديال المعالق والمواس وداك الشيء. هاد القريعه ديال الزاج، هذا بابيليزا الاخوان كيف ما كتشوفوا، شي حاجة اللي واعرة ماركة مزيانه. هذا plaque chargeur ديال الحجر كاين تبارك الله. راه لا جيت ندوز لكم pièce pièce راه الفيديو غيجي فيه اكثر من ساعة المكانة ولا اكثر. عندنا هاد البيفان هادو الاخوان كيف ما كتشوفوا هما مجموعين ديال ال PC. كاينين هاد اللعيبات هادو الاخوان باش كيقتلوا الدبان والناموس وداك الشيء، هادو راه كيتسارجاو وكتبقى تقتل بهم بحال هكا، سمعتي كتسمع تزد. هادي راه خدامه حتى هي، هادي خصها تسارجا. هادو كتبقى تقتل بهم الدبان وداك الشيء. وعندنا هانتوما الكاميله كي دايرة وعامره بالسلعه، كاميله وعامره بالسلعه. كاين هاد المويكينه هادي الاخوان كيف ما كتشوفوا كدير لها حجيرات كتحط، كتعطيك الحرارة، كتعطيك كلشي. كاينه هاد المشطه ها هي ريمينغتون، مشطه بالمشاطه ديالها بكلشي، هادي كتعطي السخونيه، ها هي مازال مجموعة. كاين هاد الفيوزه هادي اللي واعرة، فيوزه زوينة تحط في البيرويات ولا في شي حاجة. وكاينه كذلك هادي ساعة الاخوان، ساعة اللي زوينة ها هي هكا كتحط، راه عندها اللعيبات ديالها كيفاش كتفيكسها بحال هكا. وكاينه هاد الطاوه هادي الاخوان كيف ما كتشوفوا ديال الكرانيت مازال نقية، تعوجات غير شي شوية من هنايا، ضروري هادشي هذا لان كيجيو في الصيكان وكيجيو في transport راه يتعوجوا. كاينه هادي وكاينه وحده اخرى بحالها صغيرة. كاينه كذلك هاد الطاوه هادي، ها شنو فيها؟ هادي كاميرا حتى هادي صغيرة الاخوان، كتخدم في وسط الدار. خلاص كاين هادي سمطه. كاين هاد الراديو هذا الاخوان، راديو اللي واعر سوني la marque ديالو، راديو وفيه مكانه. وهاد الكاميله حتى هي اللي ناضيه. وكاين هاد ال plaque حتى هذا عاوتاني plaque مازال نقي، ها هو راه مجموع. كاينه هاد الكاميله هادي الاخوان عامرة حتى هي، فيها tondeuse، ها هي tondeuse ديال الشعر وبال chargeur ديالها كلشي. كاينين هاد المانيطات هادو ديال ال Play 3 ها هما، وهادي ديال ال Play 2. كاين هاد ال baffle هذا بلوتوث. كاين هاد اللعيبة هادي ديال الحرارة الاخوان، يمكن كتعبر درجه الحرارة. هادشي اللي كاين في هاد الكويله. ما بغيتش نبقى ندوز لكم شوية لان الفيديو غيجي طويل بزاف. هاد ال pièce هادي الاخوان اللي ما عرفتهاش انا ديالاش، فيها من هنايا بحال درجه الحرارة، هي بحال المحرار، وفيها هاد اللعيبة هادي ما عرفتش ديالاش هادي الاخوان. وكاينين هنا شي سارجورات. كاين هاد ال plaque هذا صغير، plaque ديال الشعر، plaque غير صغير. كاين هذا plaque كبير. كاين هاد اللعيبة هادي اللي زوينة ديال الرجلين الاخوان كيف ما كتشوفوا، كتحطها هكا تحط عليها رجليك. وكاين الاخوان كيف ما كتشوفوا هذا ها هو راه فيليبس، شي حاجة اللي واعرة، هذا 100% ديال المصايبه، ها هو سيشوار كبير. كاين كذلك هاد ال casque هذا، casque اللي واعر، casque gamer، شو كي داير، شي حاجة الخلعة. كاين ما يدار، كاين تبارك الله كلشي زوين. هذه مكانه الاخوان كيف ما كتشوفوا، مكانه كتحط هي بكلشي ديالها، ال prise كلشي. هذا TNT صغير. هادو دوك المانيطات ديال الويل. كاين هاد البزيطين فيه دوك اللعيبات ديال السكر اللي كيعبروا السكر، هانتوما الاخوان. وعندنا هنا الاخوان كيف ما كتشوفوا شي سارجورات هنايا ديال 12 فولت وديال البيسيات، هما راه كاين العدد منهم، شو شحال من حبه كاينه. كاين هذا ديال chargeur اللي واعر d'origine ديال ال PC، وكاينين بحال هكا هذا chargeur تا هو ال PC، هادو 12 فولت. المهم راه كاين العدد هاد السارجورات هادو. كاين هاد الميزان هذا الاخوان ديال الكوزينة، ميزان صغير. كاينين هاد الكلافيات هادو كيف ما كتشوفوا، هادي clavier Bluetooth. كاين هاد ال clavier هادي ما عرفتش واش كتخدم مع شي PC ولا مع شي طابليط. كذلك هاد ال clavier هادي كتخدم يمكن مع شي PC ولا طابليط، ها هي بلاصة السنان عندها فين كتركب. وكاينه هاد ال clavier هادي كتخدم بال câble، clavier اللي ناضيه حتى هي بالكابلي. شوف هاد اللعيبة هادي واعرة، هادي كيديروا فيها الماء ولا شي حاجة. كاينه هاد الفيوزه هادي الاخوان ديال البيرويات، هانتوما كيف ما كتشوفوا راه بالبوله ديالها كلشي. وعندنا هاد ال clavier هادي الاخوان، clavier كبيرة حتى هادي راه كتخدم واقيلا بلوتوث، ها هي بلاصة الحجر كتخدم بالحجر. الاخوان كيف ما كتشوفوا عندنا هذا روانطه 230 واط، هذا حتى هو سيشوار اللي واعر ديال المصايبه. عندنا هاد البياسه هادي الاخوان حتى هي ديال الماساج، ها هي فيها الزيادة والنقصان من هنايا، بياسه اللي واعرة هادي الاخوان حتى هي كدير vibration. وكاينين هاد اللعيبات هادو الاخوان جوج، هادو شحال هادي ما شفت بحالهم، هادو دوك الوركمان ديال السيدي كانوا شحال هادي مطلوبين. كاين هاد الكاميرا هادي عاوتاني بحال هاديك اللي دوزنا قبيلة. وعندنا هاد ال projecteur هو مازال جديد بالبوله ديالو في الكارطونه ديالها. هادو خلاص les manettes ديال Play 3. كاين هاد الويفي هذا ها هو TP-Link. وكاين هاد ال chargeur. وعندنا هاد البياسه هادي الاخوان اللي واعرة، هادي ديال باش كيعبروا ال tension، ها هي complète بكلشي ديالها، مازال مجموعة في الشكيكيره ديالها في كلشي. وهذه الاخوان كما كتشوفوا فيها واحد، انا نوريكم شنو فيها. ها ال chargeur ديالها tondeuse بال chargeur ديالها كلشي، ها هي Braun، ها هي راه خدامه انا ديال الاخوان كما كتشوفوا. ها المشطه ديالها كتطلع من هنايا، من هنا كتزيد وتنقص في المشطه ديالها، شي حاجة اللي واعرة الاخوان بال chargeur ديالها كلشي، ها هي مجموعة في الشكيكيره ديالها هكذا جات هذه. خلاص هذا سميتو TNT بال chargeur ديالو بكلشي. كاين هاد التلفزة ديال الاخوان اللي كتقري التصاور الفيديوهات وداكشي ب carte mémoire USB. وكاينه هاد الكويميله هادي ها هي شنو فيها، حتى هادي فيها télécommande ديال الوي، فيها ال chargeur ديال الحجر، وفيها هذا الاخوان موديل ها هو Alcatel، ها نتوما ها هو راه مازال بالنمره ديالو ديال الخارج، هذا راه كيخدم ويفي متنقل، ها هو مازال بالنمره ديالو خارجية، نسدوه ونردوه. كاين هاد البياسه ديال الاخوان سرسار، هذا ديال التوقيت، هذا كديرو في الكوزينة على حساب التوقيت اللي داير. وكاين هاد ال chargeur هذا. ومازال عندنا هاد الكوميله عامرة حتى هي بالسلعه، هادي راه اختها هذيك اللي دوزناها قبيلة الكبيرة، ها نتوما الاخوان هادي كاميله ديال الكرانيت واني تعوجات لنا في la charge. كاين هاد اللعيبة هادي راه كيديروها في البيكالات، الكيكيره ديال البيكالات. هذا سميطه، هذا chargeur ديال شي حاجة، هادي tondeuse الاخوان فيليبس، هذيك اللي كيكونوا فيها هادو 3 السنان. عندنا الاخوان هاد اللعيبة هادي ها هي بالميكرو ديال هذا، فيه casque واقيلا ولا شنو، كتجي غير ودن وحده بالميكرو ديالها، وعندها ال télécommande ديالها باش كتحكم في الصوت، ها هي الزيادة والنقصان. خلاص كاين هنايا شي شارجورات، هذا كذلك chargeur. كاينه هادي عاوتاني فيها ها هي بلوتوث هادي الاخوان la souris. كاينين هنايا خلاص شي شارجورات مخلطين، وهادو سواقطه الاخوان كيف ما كتشوفوا، ها هما ساقطات السوارد ديالهم كلشي. وهذه قويميله الاخوان كيف ما كتشوفوا، شي حاجة اللي واعرة ديال ال inox وغرانيت من الداخل. عندنا هنايا هاد السيشوار هذا الاخوان كيف ما كتشوفوا. كاين كذلك هاد ال casque هذا، casque بال câble هذا ديال البيسيات. كاينين كذلك ها هو casque Sony، شي حاجة اللي واعرة. وهاد ال casque هذا الاخوان كيكون فيه حتى راديو هاد ال casque هذا. وكاين هاد الراديو هذا الاخوان، راديو ومكانه. كاينين هاد اللعيبات هادو الاخوان يمكن كيديروهم بحال، يمكن كيديروهم هادو الاخوان ديال شي كلب حاشاكم، هادو كيكونوا ديال شي كلب. هادو راه جوج كيمشيو مع بعضياتهم، نخليهم هكا مجموعين ها نتوما كيف ما كتشوفوا. وكاينه هاد اللعيبة هادي الاخوان بحال البانيني، وهي مثلثة، هادي اللي فيها مثلثات. شنو بقى هنايا؟ كاين هاد السميطه، كاين هاد السيشوار هذا حتى هو ناضي بالراس ديالو كلشي. كاين هاد اللعيبة هادي ما عرفتش ديال la vapeur الاخوان، مكتوبة هنايا المهم دايرين راسمين la vapeur، ما عرفتش ديالاش هادي بالضبط، ما عرفتش لمن كتصلاح، خليوها هنايا. وكاينه هادي baladeuse الاخوان، بولا ديال الطوموبيل كيف ما كتشوفوا مازال جديدة بلا l'allume-cigare، هادي تقدر ديرها معاك في الطوموبيل تحتاجها. الا طاح بنادم en panne ولا شي حاجة. وهنايا ما عرفتش شنو هذا. هذا الاخوان pile، ها هو pile كيتشارجا، ها هو مازال جديد هنايا كلشي ديالو. ها البوله فيه من هنايا بولات الليمونيه، حتى هذا ديال l'en panne الاخوان كيكون في الطوموبيل. هذا pile اللي مازال جديد. وبقاو عندنا الاخوان هاد الميزانات هادو، كاين هاد الميزان هذا وكاين هاد الميزان هذا خلاص كيمشي بسميتو، هذا ماشي بالحجر. وكاين هاد الميزان هذا حتى هو جديد، ها هو روانطا. تقريبا راه كاينين ليها 5، كاينين شي 8 ديال الميزانات. وكاينه هاد الفيوزه هاد اللعيبة هادي الاخوان كتعلق ودير فيها البوله ديالك، غادي تجي لبيت النعاس ولا تجي في شي بلاصة هكا في شي دخيله ولا في شي لعيبة، ديكور فيها زوين. وانا الاخوان كيف ما كتشوفوا، الاخوان كيف ما كتشوفوا هذه هي السلعة اللي عندنا اليوم، وهذا هو البيان ديال اليوم. قولوا لي الاراء ديالكم كيفاش جاتكم السلعة. انا بصراحة عجباتني هاد السلعة هادي، زويونه مخلطه. هادي هي السلعة اللي كتعجبني، كتلقى فيها الكوزينة، كتلقى ال industriel، كتلقى الرقيق، كتلقى اي حاجة قلبتي عليها كتلقاها في هاد السلعة بحال هكا. كان هذا هو الفيديو ديالنا، وكانت هذه السلعة اللي معنا اليوم. شكرا لكم بزاف على المتابعة وتحياتي لكم. كان معكم خوكم كريم، وتشوفوا في فيديو جديد ان شاء الله.